ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمدا وآل محمد كما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وجميع عباد الله الصالحين. الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات. إن غافر الذنب والسيئات إنك على كل شيء قدير وبالإجابة حق جديد. الله أكبر. اللهم إن هذا عبدك وابن عبدك وابن أمتك نزل بك الأمر خير منزول به. اللهم إنا نعلم منه إلا خيرا. اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا. اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا وأنت أعلم به منا. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عنه واغفر له. اللهم اجعله عندك في أعلى عليين واخلف على أهله في الغابرين وارحمه وإيانا برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر وعذاب الحشر وعذاب يوم القيامة واحشرنا مع المتقين آمين. اللهم اغفر له مغفرتك وارحمه برحمتك واسكنه فسيح جنتك. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم تجاوز عن سيئاته. اللهم إنا نسألك بنور وجهك الكريم نور قبره. اللهم إنا نسألك بعرشك العظيم وسع قبره. اللهم ارزقه شفاعة محمد وأهل بيته الطاهرين.